هلا حبايب، شلونكم؟ ان شاء الله تمام. اعذروني حبايب، هالايام شوية مشغولة، تعرفون بتجهيزات رمضان. ينعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية يا رب. اليوم سويت مرقة فاصولية، الفاصولية الخضراء، ان شاء الله واضحة عندكم. هاي نبدي على بركة الله حبايب بالمكونات. هاي عندي فاصوليا قطعتها مثل ما مبين عندكم، وهاي عندي بصل أخضر وحلبة وشوية لية، وهاي راح أسويها بالكفتة، نحبها احنا بالكفتة. هاي حبايب بديت أموع هاي اللية، شوية حطيت وخليت البصل والحلبة، ونبدي نحمص بيها لحين ما تطلع الريحة مال الحلبة، يصير طعمها كلش طيب الفاصولية بالحلبة. هاي حبايب هنا وصلنا حمصناها كلش زين، حطيت الفاصولية، هم أبدي أحمس كلش زين بالفاصولية إلى حين ما يتغير لونها. ونبدي هنا حبايب نقبقها على مود تذب العصارة مالتها. هنا شفتوا شلون صارت؟ هنا ذبت المي مالتها وانحمست كلش زين، ان شاء الله واضحة عندكم. وهاي خليت عصير الطماطة هنا. وهنا حبايب راح اسوي الكفتة راس العصفور، شنو تسموه سموه. هنا جهزتها وكملتها ان شاء الله. هنا هسه راح ابدي اخليها بالطاوة شوية هيك، يعني احمصها اشوحها على مود يصير لونها حلو. ان شاء الله واضحة عندكم. شوفوا لونها شلون صار، يعني كلش احمصها. اكو ناس حبايبي يخلوها رأسا يعني بالمرقة، بس اني هاي الطريقة مالتي يعني من زمان اسوي بيها. هنا حطيت الثوم والمعجون واحمسه كلش زين بالدهن النزل من الكفتة. هاي نزلتها حبايب هنا على المرقة، ان شاء الله واضحة عندكم. خليت هاي شوية نارنج هنا للحموضة، يعني يصير طيبة طعم المرقة. وهنا حبايب جهزت عندنا المرقة، بسم الله نملح. وهسه هنا ما شاء الله حبايب جهزت عندنا، نعوفها شوية تتهدر على مود نبدي نسوي التمن. هاي هنا حطيت شوية دهن حر وشعرية وبديت أحمص بيها، يعني التمن مال الشعرية العادي. وهاي خليت مي هنا، بسم الله الرحمن الرحيم، وملحنا وضفنا التمن. هذا إن شاء الله كل البنات يعرفون يسوون تمن أبو الشعرية. هاي هنا حبايب خلينا مقدار مال المي ونغطيه إلى حين ما ينطبخ التمن زين، ونهدره إن شاء الله ونقدمه بالصحة والعافية علينا وعليكم. وهاي ما شاء الله شوفوا المرقة شلون صارت والتمن. إن شاء الله تجربون هاي الطريقة حبايب وتنجح عندكم، ولا تنسونا بال like التعليقات. وأنا أشكر البنات اللي يعلقوا لي يكتبوا لي، كلش أشكرهم حبايب. وشيروا الفيديو لأصدقائكم على مود يعني تعم الفائدة إن شاء الله. وإذا وصلتوا لهنا أقول لكم أترككم في رعاية الله وحفظه.